سلام البنات، سلام وليداتي، كي دايرين؟ مبارك هذا الشهر، تكونوا فرحانين وسعدانين وتكونوا نلقاكم كما بغيتوا نتوما في الفرحة والسعادة لكم في القلب، وتكونوا فرحانين وتكونوا البال مرتاح وتكونوا فرحانين ان شاء الله. كي دايرين وليداتي؟ وكاع اللي متابعني رانا كنشكرو، واللي تبعني ويدخل عندي اليوتيوب رانا كنشكرو وكندعي معاه وكنعطيه ربي اللي باغي في خاطرو. وكاع اللي كيبغوني رانا كنبغيهم، وتا اللي ما يبغونيش كنبغيهم. انا هكا دايرة بنياتي وليداتي، ونشكركم بزاف، نشكركم ونعاود نشكركم. وهذا الشهر ان شاء الله الله يبلغكم في شعبان ورمضان ويدخلوا عليكم بالصحة وطول العمر وبالرزق الجديد وبطول العمر، والبال يكون هاني، وداك الشيء اللي بغيتوه تلقاوه، اللي بغيتوه هنا تلقاوه. واجيو معايا دابا تشوفوا القضية ديال اليوم اللي جبت من السوق. وليداتي يا بناتي، تحت الطلب ديالكم انا جبت القضية ديال 20 درهم، هانتوما غتشوفوها معايا، اجيو معايا باش تشوفوها. هاد الغديوه ديال اليوم ديال 20 درهم، وراه كل نهار ورزقوا وليداتي. يلا بسم وهنا الله. وليداتي غادي نجبدها معاكم، بسم يلا الله. بدينا القفيفه. ها هي وليداتي 20، ها هي الفرنك ديال الدجاج، ها هي اللي كتقولوا الفرنك ما كايناش. لا وليداتي كاينه بنياتي، ها هي خصكم عاد توسعوها، ها هي فيها الخير والبركة، فيها الخير وفيها فيها الصدر الخير وفيها الصدر الكتف. وفيها الصدر وفيها المفرش. ها هو هما الكتف بجوج. هو الكتف كاين ما بارك كيعرفش الله. تبارك الله طلعان به. ها انت وليداتي نص كيلو ديال البصله، ها هي ب 80 ريال. الثمن شنو هذيك البصله؟ 160 كيلو. 160. مطيشه 100 ريال، نص كيلو ب 50. بطاطا وليداتي نص كيلو. طيب اليوم هنا شوف. ها هو. الثمن شنو بطاطا؟ 60. 60. ثمن الكيلو شحال؟ 120. 120. 120. وثمن بقات لي 10 ريال على 20 درهم، قلت لها لوح لها ليا فلفله، هي لا حالية باش عطاها نديرها. مزيود ديال الفلفله. مزيود ديال الفلفله. ها انتم خوتي ها انت عاودي لهم. ها 80 وليداتي ديال ثمن البصلة. الكيلو، بقيت تقول لي متى ثمن الكيلو؟ 160 الكيلو البصله. بطاطا مطيشه 100 ريال الكيلو، حيت رقيقه شوية ولكن حمراء وزوينه وصحيحه. ثمن نص بطاطا كيلو. نص كيلو. نص كيلو ب 50. 50. وبطاطا 120. ها هي أنا راه خديت جديدة نص البنات. كيلو جديدة بترابها. والدجاج حليها لهم ألف. نشوفوا الخضرة كي دايرة. نحلها لكم وليداتي. خاطر الناس اللي كيقولوا لا كتمشي كتهزيه ديال فوق الصندوق. شوفوا وليداتي الخضرة، شوفوا انتم هما حطها امي ها هي. يشوفوا هادشي. شوفوا تبارك الله بترابها بطاطا، باقا جديدة. بترابها. ها هي بترابها باقا جديدة، ها انتم ها هي باقا تا ما غسلتهاش من التراب، عاد نديها لابابو نغسلها. مطيشه هي باقا جديدة. حلها تبارك وريها الله. لهم حتى هي. ها هي وزاله منها حمراء خاطر الناس وصحيحة. كيقولوا لا كتهز. ها هي شوفوا كل واحد مطيشة تيمشي كي على دايرة. قد خوتي. شوفوا مطيشه كي دايرة غزاله منها وصحيحه ديال الشلاضه. حلي لهم البصله. الشلاضه لابده كتكون في الغداء. والبصله ها هي 160 بالحق اليوم باش جناها، ها هي زايدة كيلو شوية. 80. ومقيديه ثلاثة البصلات. ومقيديه دايزها الكلام. حلي لهم وكتاكلي. حتى الدجاج، حنا بغينا نوريهم الحقيقة. كلشي حنا دراوش. وغاديين مع الدراوش. وحنا غاديين بنتي مع دقه دقه مع الدراوش. راه نهار 10 دراهم تجيبي شوفوا تبارك دجاج. الله الصدر، ها هو. حطيه هنا باش يشوفوه. ها هو شتي، ها الصدر. ها انت. ها الاخر الطرف اللي معاه. حطينا كل وهذه شيء. 10 دراهم ما توكلش 4 الناس. دابا هاد الغديوه القضية ديالاش؟ ديال 4 الناس. ديال 4 الناس توكلهم ويشير الخير تبارك الله، وياكلوا ويشموا يدياتهم. دابا خوتي هاد الغديوه غطيب مريقه بطاطا والبصله. اييه. وغديري شنو معاها؟ مع شوية ديال الثومه مع الشليضه. شليضه غديريها باش؟ غنديرها بالبصله والمطيشه. ايه ماشي غديوه هادي فاعله تاركه. أيه. الحمد لله. ثمن باش الزيود ديال الفلفله ها هو جبتو. عطاوه ليها. يلا. باش تجي طويجين. بقات 10 ريال من 20 درهم، قلت لها خلي ولدي ديك ال10. شوف اخوتي، وروح لي سمحوا لنا مزيود. على حطينا لكم داكشي عشوائي، ولكن بغينا نبينوا بغينا لكم نبينوا لكم الحقيقة. الحقيقة ديال كل حاجة باش تشوفوها. هيا وليداتي. هذه غديوه ديال 20 درهم. هيا الحمد بالشلاضه لله. ديالها. كل الحمد شيء. لله على هذا النهار. أيه. راه نهار اخوتي خليتيها 20 درهم، غدا تقدري تجيبي فروج يجيو عندك الحباب تاكلي معاهم. أيه. راه كل نهار كل كملي. نهار ورزقو، كل نهار ورزقو. عمركم اوليدي ما تحزموها وتحزموها وتجلسوا عليها، لا طلقوها تطلق عليكم، طلقوها تطلق عليكم. 20 درهم باقا تغدي، باقا تغدي الدرويش. حنا كندويو على الناس اللي الدخل ديالهم محدود. واللي كيشد عنده فيه. علاش ما يتبرعش؟ واللي عنده وليداتي ما غاداش نقول ليه دير 20 درهم، فهمتي؟ يدير داكشي اللي قدو وياكل ويشرب، راه موته وحده اللي كاينه. ياكل ويشرب اللي عنده، الله يعاونو ويكثر خيرنا وخيره. انا جبت وليداتي الطباصل فاش حطات الخضره، فاش حطات الدجاج، والحمد لله. وهذا الشيء راه تحت الطلب ديالكم اللي درت ديال 20 درهم، تحت الطلب ديالكم. ولا بغيتي بحال هاد الشهيوات وهاد الفيديوهات اللي كحطيت لك اليوم، بقاو تكتبوا لي يا وليدي ودخلوا عندي اليوتيوب، ورانا فرحانة بكم وسعدانه وكندعي معاكم وليداتي. وكتبوا لي قولوا لي مهمتي هاش ديري وهاش ديري ونديرو، انا تحت الطلب ديالكم. ومرحبا بكم كاملين عندي في اليوتيوب. قولي لي هاد الغديوه واش ديري فيها اليوم؟ غندير بها وليداتي طويجين بالشهوة ديالي. شي وليدي اللي تشهيتو الحاجة ديروها وصافي، راه واخا تكون غالية ولا تكون رخيصة، تحت الشهوة ديالي عشقتها نديرها في طويجين ان شاء الله ونطيبها. شليضه والشليضه ديالها. شوفوا ولادي، سيروا وليدي تمشوا على قياس برادو، اللي ما عندوش ما يفوتش قياس برادو، ولكن اللي عنده ياكل ويشرب ويتمتع. حد الدنيا ما كيموتش بنادم جوج مرات، كيموت عام مرة، خصو يكون ممتع. لا عنده انا كنقولها لكم من هذا المنبر، اللي عنده ياكل الله ينفعه ويعطيه صحيحته لديك الماكلة اللي غادي ياكل. ونطلب ربي انا كيعجبوني اللي قال لكم انت بغيت تاكل مقدم مقدم، كنقول ليه سير وليدي الله يزيدك نعمه ويحفظها من الزوال، ويحفظنا ويحفظكم ويزيدنا نعمه ان شاء الله، ويحفظنا من الزوال لا حنا لا نتوما لا وليداتنا. هذا ما نطلب لكم اوليداتي. وهذا الشيء انا ما بغيتش نطول عليكم في الفيديو بزاف. المهم انا درت لكم الطلب ديالكم ديال 20 درهم، وانا حطيت كل شيء حقيقة وجدت قفيفتي وحطيتها قدامكم فرحانة وسعدانه بذاك الطلب ديالكم. وبحال وليداتي العطريه والزيت وداك الشيء راه كنتقداوه من الشهر للشهر، كلشي بنادم كيتقدى من الشهر تمويل. التمويل ديالو كياخذو هذا الشهر، كتحطي فيه الزيت، كتحطي فيه الطحين، كتحطي فيه السكر، كتحطي فيه القهوة، كتحطي فيه اتاي. ولا بغيتو تبارطاجي معاكم التقضيه ديال التموين ديالها ديال الشهر، كتبوها لها في commentaire، هي تحط لكم التقضيه ديالها ديال الشهر. ديال الشهر ان شاء الله تحطها لكم. الجاي نحطها لكم. التقضيه خوتي ديال اليوم ان شاء الله، التقضيه ديال اليوم ان شاء الله. ومن هنا لغدا ان شاء الله يصبح ويفتح. يصبح ويفتح وليداتي. هادشي ما كان. هادشي ما نطلب لكم وليدي، والله يعطيكم ما باغين يا واللي باغيني وعزيزه عليه. انا بغيت ربي يحبب فيه الله هو الاول ويحبب فيه العبد، داك اللي باغيني وكيكتب لي كتبه زوينة وكيدعي معايا وكيحبني وكيلقاني في الزنقة ويعنقني، كيلقاني في الزنقة ويتصور معايا. انا كنشكركم من هذا المنبر، انا كنشكركم، انا كنطلب لكم الخير الكثير تكونوا فيه كاع دوك اللي كيبغيوني كيما انا كنبغيهم هما كيبغيوني. انا نطلب ربي يعطيهم داكشي اللي باغيين في خواطرهم، بغيت اللي عندهم في القلب ديالهم انا نطلب ربي يعطيه ليهم، انا نطلب ربي يزيدهم خير في خير وتكونوا فرحانين وسعدانين يا ربي امين. ولا بغيتو هاد الطويجين خوتي كتبوا ليها في commentaire كيفاش طيبوا معاكم، توريكم طريقتها. راه كلشي ما شاء الله طباخين الحمد لله، مغربيات طباخين لا يعلى عليهم. كلهم العيالات تبارك الله كيعرفوا طيب، عاد كنبغيو نبادلوا الخبرات. كنبغيو نبادلوا بناتي الخبرات، ولا راه كلشي تبارك الله كيعرف يطيب، كلشي كيعرف يوجد، كلشي. حنا المغربيات اي امراة ما شاء الله وجه الارض كطيب مزيان راجلها. ونقول لكم الله يسعدكم يا ربي امين، يا ربي امين. تهلاو في راسكم، بغيناكم تدعموها وتشجعوها. شكرا لكم الاخوات كاملين ومع السلامة. كما عزيزه عليكم انتم عزازين عليا، كنشكركم. bye bye.